منتظر ورعد اثنين بدربنا تتعاركوا جوارين خوان وتشاتلوا بيناتهم على مود الطيور. اخوه كبير زمغ علي قال له لا تبيع طيور، قال له ما بيعن تبيعن، قال له لك والله ما بيعن. بعد اخوه زمغ علي اغتاظ، جاب قلاص مال شاي ودق بيه هاي الحبوب التدوخ، شايفينها؟ السمائي، وظل يخوط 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 حتى الطير على البيتونه. انا ما اعرف بالطيور مع احتراماتي لاخوتنا المطيرجيه، حمرة ما ادري مسكيه، اجى يغمتها، اجت امه مرة كبيرة شافت القلاص حار، حطت عليه كله وسفتت القلاص اللي بيه اتكيت، حطت عليه كله جوارينها مكاسب متعين عليها مو ميته وبيتهم ضيق. وين سووا الفاتحة مال النسوان؟ بالدربونه. هن يقولن وهي شاربه قلاص متعينة عليها، شاربه قلاص مال شاي، اول ما طبت بالشادر صاحت افصوص روبه او ندورها، عبصوص روبه حاوي ندورها، عبصوص روبه حاوي ندورها، عبصوص. يا بنت خبله قالوا لها اليوم غير الثالث. ولا تقول استهتار، او لا تقول استهتار. جوارينا.